اما ادم بقى كان عكس اصحابنا اللي فاتوا تماما. ادم شغال في البرمجه، فريقه كله صغير في السن وضغط الشغل عندهم رهيب، بس الغريب ان مهما كانت الدنيا مكهربه اول ما ادم يدخل المكتب الجو بيتغير، يبدا يهزر مع اللي حواليه ويطمن على كل واحد، واول ما يبقى فيه مشكله تلاقيه اول واحد بيظهر ويقول لهم هنحلها يا جماعه، كل حاجه ليها حل. فمره حصلت مشكله كبيره في مشروع كانوا شغالين عليه، والمدير كان حاسس ان شغل اليوم كله راح على الفاضي، بس ادم وقف وقال يا جماعه مفيش داعي ننهار، احنا نركز نقسم الشغل وهنخلص. وفعلا في اخر اليوم خلصوا كل حاجه، والمدير نفسه اتفاجئ. بعدها بقى صاحبه ساله ادم هو انت ازاي دايما عندك طاقه ايجابيه كده، ما بتتعبش يعني ولا ايه؟ ادم رد عليه وقال له بمنتهى البساطه بتعب طبعا، بس لما قرر ازود تعب الناس اللي حواليا انا كده بخسرهم وبخسر نفسي. انا مش دايما مبسوط، بس دايما بختار اكون طاقه راحه مش طاقه تعب. وده فعلا الفرق بين الناس اللي بنحب وجودهم والناس اللي بنهرب منهم، مش اللي بيضحكوا طول الوقت لكن لما بيتكلموا بنحس ان احنا اقوى. ادم مش غني ولا عنده كل حاجه ماشيه تمام، بس هو قرر يكون السبب ان الناس تتنفس مش السبب ان هم يتضايقوا، وده قراره. زي ما سيف قرر يراجع نفسه، وداليا بدات تاخد بالها من كلامها. ادم اختار انه يكون مصدر طاقه حقيقيه مش تمثيل ولا تفاعل مصطنع، لكن طاقه من جوه فيها امل. كل واحد فينا بيصدر طاقه من غير ما يحس، يا اما تكون زي سيف وداليا قبل التغيير طاقتك تقيله وتخلي الناس تبعد، يا اما تكون زي ادم وجودك يطمن ويهون ويخلي الناس ترتاح وهي حواليك.